كل هم الشيطان وأتباعه بأنه يشوهوا بالكتاب المقدس والقصص المذكورة بالكتاب المقدس. طبعا فشلوا، لأنه الكتاب المقدس أشرف منهم ومن كل حدا بيشبههم. عنا المهرطق هارجيال ناجي ونيس يلي مسمي حاله بالأخ وحيد، طالع وعم يحكي بأنه قايين تزوج أخته. خلونا نشوف المضلل شو كان عم يحكي. زوجة قايين هي أخته، وما تستعجل تقول معقول، أنا هجيب لك الدليل ومن الكتاب المقدس. بس قبل أن أذهب إلى هذا الدليل أنا عاوز أذهب إلى كلام المسيح. يا نكرة، بكل وقاحة بتقول بدك تجيب دليل من الكتاب المقدس، لا وكمان بفم المسيح بذاته. انت قديشك رخيص، كلمة رخيص قليلة عليك كتير صراحة. يعني طلعت وعم تحكي وما قدرت تجيب لنا ولا آية واحدة من الكتاب المقدس يا مضلل. لما بدك تعطي رأيك يلي مدفوع حقه مصاري ما بتقول هات من الكتاب المقدس. طبعا النكرة ما اكتفى بس بهذا الشيء، كمان عم يقول شيس تزوج اخته. خلونا نشوف المقطع سوا. وشيس تزوج اخته. يا مضلل يا نكرة، هذا الحكي اللي عم تحكيه ماله من الكتاب المقدس، هذا الحكي من تعليم الزنات والشواذ اللي مشغلينك. هدول الزنات بفضلوا يكون الأخ عم ينام مع أخته لحتى يحاولوا يلاقوا تبرير مقرف يناسب مع تفكيرهم القذر. يا نكرة، انت لا بعمرك ضفت ولا رح تضيف ولا اي شيء صغير للإيمان المسيحي، بالعكس انت مجرد نكرة ما عندك غير انك تشوه بالإيمان المسيحي ارضاء ليلي مشغلينك يا رخيص. ويلي بيشوف الفيديو تبعه مدته 7 دقايق اغلب الوقت مقضيه قاعد عم يتأتأ. خلونا نشوف المقطع. يا نكرة، صارلك سنين عم تطلع وتضلل العالم ولهلأ ما بتعرف تحكي جملتين فوق بعض. لك هاد كله فيديو بيكون في 100 واحد عم يمنتجولك. والدليل خلونا نشوف كيف قطشوله بنص حكيه، شكله كان عم يخبص. أول هو آدم، بدء الخليقة. بس خليني أرجع انت يا رخيص مجرد صبي بالتوك وهلأ صرت صبي فيسبوكي. انت ويلي مثلك حذرنا الرب يسوع منهم وقال احترزوا من الأنبياء الكذبة الذين يأتونكم بثياب حملان ولكنهم من داخل ذئاب خاطفة. ربنا يفتح عيون كل حدا مستحق يلي انتو عم بتحاولوا انكم تضللوه وتعسروه يا شياطين.